كاين لا ام وليد لا ام منصور لا ام يحسنون. سنابوا جريكي سنابوا ليك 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 انتوما برك تحبوا هذوك تاع الاجانب والدنيا. هيا النار شريكي راه النار حبيبي. الدجاجه هذه ما تركناهاش للجيل هنا، هاي ديالنا ياك حبيبي. النار الدنيا يا سنابو الدجاجه هذه شقيتها مسروق انا والله ما مسروقه تاعي. شحال دارت؟ والله جبتها من الدار. يما اليوم انا باك ما نباتش